أهلا وسهلا فيكم بمطبخ نورة حول العالم. رجعت لكم بوصفة كتير لذيذة اللي هي تيراميسو، أكلة إيطالية. بتمنى تعجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من القناة. وصفة سهلة وبسيطة بتقدروا تعملوها. المكونات: عنا 4 بيضات بحرارة المطبخ، وعنا 500 جرام جبنة الماسكربونة اللي هي جبنة إيطالية، وإذا ما متواجدة فيكم تستخدموا فيلادلفيا أو كيري. رح نستخدم هذا النوع البسكوت الإيطالي اللي هو بيقولوا له بسكوت الأصابع. رح نحتاج كمان ملعقتين كبار من قهوة النسكافيه اللي هن رح نخلطهم مع كاسة كبيرة مي أو كاسة ونص مي حسب احتياجاتنا. وعنا تقريبا 50 جرام سكر اللي هي مثلا نص كاسة صغيرة، وملعقة صغيرة خل أبيض مشان زنخة البيض. وكمان رح نستخدم فانيليا سائلة أو فيكم فانيليا البودرة مقدار ملعقة صغيرة. رح نجيب وعاءين، رح نفصل البياض عن الصفار. هذا أهم شي، تنتبهوا منيح بفصل البيض. ومثل ما شايفين هيك عم نكمل باقي البيض. أبدا ما لازم تخلطوا الصفار مع البياض لحتى تاخدوا النتيجة اللي بدنا إياها. هلأ الصفار رح أحط عليه ملعقة الخل والفانيليا، فيكن بودرة قلتلكم تستخدموا، ورح نحط عليها السكر منجهزها هيك عالزيق. ورح نجيب الوعاء تبع البياض البيض نبلش فيه بالأول، وحسنا رح تستخدموا الخلاط الكهربائي، يعني خفاقة الإيد الكهربائية. مثل ما شايفين بضل بخفق منيح منيح لحتى يصير عندي مثل الكريمة. شايفين كيف قوام البياض البيض صار مثل الكريمة. هلأ بعدين بكمل بالصفار اللي بنخفق لحتى يتغير لون المزيج. شفتوا كيف تغير لونه، صار لونه أكشف. هلأ رح نحط جبنة الماسكربونة ونرجع نخلط. قلتلكن وزنها 500 جرام، كل علبة هي ربع كيلو. عم نضيفها على الخليط تبع الصفار البيض. أنا مطالعة هون جبنة الماسكربونة من البراد، فإنه بتكون هي باردة. واللي ما عنده ماسكربونة فيكم تستخدموا جبنة كيري، فيلادلفيا اللي متواجدة عندكم ببلدكم. ومثل ما شايفين هيك خلطت منيح لحتى صار كلياته متجانس. وهلأ رح أجيب البياض البيض وأضيف كل شوي وأخلط حصرا بالسباتيولا، لأنه ما بيصير تستخدموا الخفاق الكهربائي لحتى ما يهبط البياض البيض بعد ما نحن هيك سويناه بشكل كريمي. ومنضل منضيف شوي شوي. طبعا أنا عم بعجل الفيديو، يعني إنه أنا ضفته تقريبا على 4 دفعات. بضل بخلط بهذا الشكل، بلم الصحن من الحواف للداخل أو من الداخل للخارج، المهم إنه باتجاه واحد. هلأ رح أحط كاسة المي ورح أحط عليه ملعقتين قهوة النسكافيه وأخلط شوي. أنا هون عم بعمل طريقة سهلة وبسيطة وسريعة. اللي بده مثلا يستخدم قهوة مكنة الإسبريسو ويعمل القهوة كمان فيه، اللي بدكن يعملوا، المهم بالأخير نحن بدنا النتيجة. مثل ما شايفين أخذت بسكوت الأصابع وعم بغمسه بقلب القهوة النسكافيه. ومثل ما شايفين عبلت بسكوت الأصابع بقلب قهوة النسكافيه وبصفها بالصحن البيركس. مثل ما شايفين أهم شي يكون الصحن حرفه عالي لحتى نعمل أكتر من طبقة. مثل ما شايفين كملت كل البسكوتات، وهلأ بحط طبقة من الخليط اللي عملناه. رح نحط تقريبا نص الخليط من مده بهذا الشكل مثل ما شايفين. بالنسبة للي ما عنده متوافر البسكوت الأصابع اللي هو البسكوت الإيطالي، إن شاء الله قريبا رح أنزل الوصفة تبعيته. وهلأ رح ناخد ملعقة كاكاو وننخلها بهذا الشكل، نحط طبقة من الكاكاو وبعدين رح نرجع نكمل نحط طبقة من البسكوت الأصابع. مثل ما شايفين حطيت طبقة كاملة من البسكوت. هلأ بعدين رح أحط باقي الخليط اللي سويته، رح أحطه كل الصحن، وهيك بيكون عنا خلصوا الطبقات. مثل ما شايفين عم بفردها بهذا الشكل. وهلأ رح أحط عليها هذا النايلون لحتى أحطها بالبراد ما تاخد طعمات تانية من البراد. ورح أتركها تقريبا لمدة 6 ساعات أقل شيء قبل ما نقطعها. وهيك طلعتها أنا من البراد، كانت خلصت المدة. ورح أحط عليها كمان طبقة من الكاكاو. هلأ فيكن أنا عاملة موديلين، فيكن تحطوا مثلا شوكة وسكينة وبعدين تحطوا فوق الكاكاو بيصير منظرها حلو، أو فيكن تحطوا بس هيك كاكاو كلياتها على كل الطبقة. هذا انتو بقى هون تفننوا كيف ما بدكن. هلأ طبعا مثل ما شايفين عم بمسح الحواف
لحتى يصير منظر الصحن أحلى وأرتب، لأنه العين كمان بدها تاكل. وهي حطيت غطا مطربان لحتى أحط فوقه هيك سكر. هلأ فيكن تحطوا شي موديل، مثلا موديل قلب، موديل اللي بدكن إياه اللي متواجد عندكن. أنا هيك حبيت أحط أعمل شي غريب، وعن جد طعمة رهيبة وطيب كتير كتير. ما تفكروا انه مثلا والله انا حطيت البيض ني فانه طعمته تكون ما طيبة او له ريحة زنخة، نهائي نهائي. جربوه ان شاء الله بيعجبكم، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. وصحتين والف عافية، سلامات.